هذه إذاعة الوفاق، صوت الجماهير الإريترية. إذاعة الوفاق الوطني تابعة للجماهير الإريترية، وتبث برامجها من المهجر بواسطة الأقمار الاصطناعية كل يوم سبت من 8:00 صباحا إلى 9:00 صباحا بتوقيت أسمرة، إلى كافة الربوع الإريترية والمناطق المجاورة. من أهداف إذاعة الوفاق تحكيم الدستور واستتباب العدل، تحقيق المساواة لدى كافة أبناء الوطن، والعيش في ظل الاحترام المتبادل، كما تهدف إلى العمل على إسقاط النظام الهقدس الجائر وإنشاء كيان يسوده العدل والإنصاف، وتهدف أيضا إلى تمكين الشعب من امتلاك واستغلال الموارد الطبيعية لبلده، والعيش للشعب الإريتري بالمساواة والسلام والوئام والاحترام المتبادل، وإبعاد نظام هقدف من السلطة، وإحقاق العدل، وتشجيع شعبنا في الداخل والخارج لمواكبة قضايا البلد مجتمعين. إذاعة الوفاق تبث برامجها ونشراتها الموجهة إلى جماهيرنا بكل مصداقية وأمانة إلى داخل إريتريا والمناطق المتاخمة. مرحبا بكم مستمعين الكرام مع إشراقة شمس كل سبت، ومن إذاعتكم صوت الوفاق الوطني الأريترية. بعد أن استمعنا للفترة الأولى من بث إذاعتنا بلغة التجرينية، نقدم لكم ما يشرح الصدور وينير العقول. هذه إذاعة الوفاق الوطني الإريتري. مستمعينا الكرام، تحية لكم أينما كنتم، ومرحبا بكم في هذا اليوم السبت 7 أيلول سبتمبر لعام 2019، ونقدم لكم برامجنا مستهلين بعناوين الأخبار لهذا الأسبوع. قتلى وجرحى في إطلاق نار على معتقلين في السجون الإريترية الشهر الماضي. إغلاق ومصادرة المعاهد الإسلامية في مدينة كرن في اعتداء واضح على الحقوق والحريات الدينية للشعب الإريتري. احتفالات الجماهير الإريترية في كافة المعمورة بمناسبة ذكرى الفاتح من سبتمبر. مستمعينا الأفاضل، كانت تلك العناوين، وإليكم التفاصيل من إذاعة الوفاق الإريتري. تفيد مصادر إذاعة إرينا بأن عددا من الشباب وقع ضحية لعملية إطلاق نار من قبل حراس سجن معطر سيء الصيت. وأكدت أسرة أحد الضحايا والذي لا يزال يتلقى العلاج في مستشفى جلاس بضواحي كرن بأن ابنها ومجموعة من الشباب الآخرين كانوا معتقلين في سجن معطر بتهمة محاولة عبور الحدود بصورة غير قانونية ولفترة طويلة، ونتيجة لظروف الحبس السيئة حاولت مجموعة منهم الفرار، حيث قام حراس السجن بإطلاق الرصاص الحي عليهم، مما أدى إلى وقوع قتلى وجرحى بينهم. ولم تحدد المصادر عدد الجرحى والقتلى نتيجة إطلاق النار
النار، ولكنها أكدت بأن عددا من الجرحى تم نقلهم إلى مستشفى بارنتو، ومجموعة أخرى تم نقلها إلى مستشفى جلاس العسكري. وأشارت المصادر إلى أن إطلاق النار الذي كشف عنه مؤخرا تم في النصف الثاني من شهر أغسطس الماضي. وبشهادة عدد من المساجين ومنظمات حقوق الإنسان، يعتبر سجن معطر الواقع على ساحل البحر الأحمر الشمالي بالقرب من مرسى قلبوب من أسوأ المعتقلات في إريتريا. في تواصل لوكالة زاجل الإريترية للأنباء زينة، أفاد بعض المواطنين بمدينة كرن وأكدوا أن النظام الإريتري طلب من إدارات المعاهد الإسلامية بإريتريا تسليم مفاتيحها في خطوة أعدها مراقبون أنها مصادرة واضحة لتلك المعاهد العريقة. وأضاف المصدر القريب من الحدث أن الحكومة أعلنت عن قرار استلام المعاهد في خطوة مشبوهة لا يعرف حتى الآن أبعادها الحقيقية ولا ما سوف تؤول إليه أمور هذه المعاهد، لكن السكان يخشون من المصادرة مضيا من الحكومة على حرب الإسلام والمسلمين، كما قد عرفوا سنتها ونهجها في مواجهة معاهد أخرى مشابهة بالوطن. وقال مواطنون في مدينة كرن تواصلت معهم زينة أن النظام يتضايق من تدريس مادة دينية وتربوية ضمن منهج الحكومة في هذه المعاهد التي استجابت لطلبات رسمية فرضت عليها تدريس المنهج المتبع في وزارة التعليم، على الرغم من أنها ظلت عبر مسيرة تاريخها العريق تدرس منهجا مختلفا عن المنهج الرسمي يستجيب لمتطلبات التربية الإسلامية والخلق القويم. ومع ذلك فهي غير راضية عن حفاظ هذه المعاهد على أصالة الشعب الإريتري وإرثه الحضاري وتاريخه المرتبط بالدين الإسلامي، علما أن هذه المعاهد كان من المقرر أن تفتح أبوابها للدراسة بتاريخ 16 من شهر سبتمبر الجاري حسب المصدر. وقبل انطلاقة الدراسة تداهم الحكومة هذه المؤسسات الأهلية وتستلم مفاتيحها في خطوة فسرت على أنها مصادرة واضحة لمؤسسات إسلامية كانت تعمل في أداء رسالتها التعليمية والتربوية خلال حقب الاستعمار دون أن تتعرض لمضايقات شبيهة لما تتعرض له الآن على يد النظام الطائفي القمعي. مما يذكر أن هذه المعاهد شهدت إيذاء كائدا على يد الجبهة الشعبية بعد التحرير، حيث اعتقلت كثيرا من معلميها ودعاتها وقد غيبتهم دون محاكمة، وحتى الآن لا يعرف لهم خبر حياة ولا خبر استشهاد ولا خبر محاكمة وإدانة. ومثل ذلك حدث في عموم إريتريا، فقد استهدف النظام الإريتري معلميها ومناهجها وطلابها وألصق بها كذبا شبها ظالمة دون تثبت ولا بينة. بمناسبة ذكرى الفاتح من سبتمبر وانطلاقة الكفاح المسلح لشعبنا الإريتري، احتفلت الجماهير الإريترية في كافة أرجاء العالم كما احتفل الإريتريون في المهجر بهذه المناسبة، حيث أن الفاتح من سبتمبر لها مكانة خاصة في نفوسهم بمختلف فئاتهم وتجمعاتهم. الشرارة الأولى التي أطلقها الشهيد والقائد حامد إدريس عواتي من على جبل أدال تحولت إلى شعلة ونبراسا تضيء الطريق والهدف، وانتهت باستقلال إريتريا. والآن بدأت حملة كفاية للدكتاتور بمجموعة وأفراد طالبي العدالة والتغيير متحدين هدفهم لتحقيق إرث أبطالنا وشهدائنا من أجل الانعتاق من الذل وحكم الطاغية، وذلك حسب تحليلات مختلف الساسة الأريتريون. إن استقلال إريتريا الذي جاء تتويجا لكافة التضحيات والتحديات التي واجهت شعبنا قد دخل محله النظام الاستبدادي، وأن معنى الاستقلال أضحى أن يبهت بريقه. لذا ينصح المراقبون والسياسيون الأريتريون عموم الشعب الإريتري أن يتحملوا مسؤولياتهم ويواصلوا تضحياتهم من أجل إنقاذ وتحرير الوطن والشعب من الدكتاتورية وإحلال محله حكومة وطنية شرعية يسود فيها العدل وحكم القانون والدستور. إلى هنا تنتهي فقراتنا الإخبارية تحت عنوان حصاد الأسبوع، وندعوكم إلى متابعة ما تبقى من برامجنا، ودمتم في رعاية الله وحفظه.
إذاعة الوفاق الوطني تقدم برنامج حوارات مساحة نستضيف فيها السياسيين والكتاب والصحفيين والمراكز البحثية الإريترية. بالحوار نهزم حكم الاستبداد في إريتريا، وبالحوار نبني وطننا لجيل المستقبل. بادئ ذي بدء نرحب بمستمعي إذاعة الوفاق الوطني أينما كنتم. كما نرحب بالأستاذ الفاضل عبد الرحمن السيد. أهلا وسهلا بك أستاذ. أهلا وسهلا. الله يحييك. نترك لك المجال للتعريف بنفسك، تفضل. إن شاء الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا اسمي عبد الرحمن السيد، أخوكم من بريطانيا من لندن، وناشط لأكثر من 30 عاما في بريطانيا في مجال حقوق الإنسان والحقوق السياسية. الحقوق السياسية تعني أن يكون هناك في دولة فيها سيادة القانون، وكذلك الدستور يكون هو القانون أو المرجع القانوني الأساسي، ويتوافق حوله الشعب الإريتري بكافة أطيافه السياسية والثقافية وغيرها. هذه هي الحقوق السياسية التي أنشط حولها. بالنسبة لحقوق الإنسان، أن يحترم حق الإنسان هذا في كل المجالات الإنسانية، الاقتصادية، الاجتماعية، الثقافية وغيرها، وألا يعرض إلى أي انتهاك لهذه الحقوق من قبل أي جهة متنفذة. فهذه هي المجالات التي أعمل فيها لأكثر من 30 عاما. ما شاء الله تبارك الله، نفع الله بك. طيب، حديثنا اليوم سيدور حول الإريتريين في المهجر. فقبل أن ندخل في هذا الموضوع نحب أن نفهم بشكل عام من هم الإريتريين في بلاد المهجر. الإريتريين في بلاد المهجر أو في الشتات هم كل من هاجر بلاده ودياره، يا إما بسبب الحروب التي كانت تخاض بين إريتريا والاحتلال الإثيوبي، أو حتى ما بعد الاحتلال في ظل دولة الاستقلال، والتي تحولت من دولة محتلة إلى دولة يعني قائمة تحت نظام يستبد وينتهك حقوق الإنسان والحقوق السياسية للشعب الإريتري وسيادته على وطنه. فكل من هاجر إريتريا واستقر في بلدان خارج إريتريا يعتبر جزء من هذه القبيلة، قبيلة المهاجرين الإريتريين. قد يتواجدون في أوروبا أو في الشرق الأوسط أو في الشرق أفريقيا كالسودان، أو في المناطق البعيدة كالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك في أستراليا ونيوزيلندا. طيب، المواليد هل حيخرجوا من هذا المفهوم أو هم امتداد؟ هو مهم. المواليد طبعا سمعت عن هذا المصطلح فيما يتعلق بالذين ولدوا في المهجر، وتحديدا في دول الخليج، وتحديدا أيضا في المملكة العربية السعودية، باعتبار هي أقرب الدول إلى إريتريا، وقد هاجر إليها الإريتريون بأعداد كبيرة واستقروا فيها، وحتى أحسوا أنهم كأنهم في وطنهم، وكان الاستقرار جميل ومناسب، وبالتالي ولد هناك جيل أو أكثر من جيل أصبح الآن يعني هوية قائمة بذاتها إن صح التعبير. هناك دراسة في المجالات الأكاديمية تعرف هذه الفئة من الناس بترانس كالتشرال، يعني الناس اللي تتجاوز أكثر من ثقافة، يعني قد تكون لها ثقافة البيت، ثقافة الوطن اللي هي الأم الإريتريا، ومن ثم تكتسب أيضا ثقافة أخرى. في الحالات الإريترية تتعدد الثقافات، حتى يعني تكون لك الثقافة الإريترية ثم السودانية، وبعدها ممكن السعودية وحتى الأوروبية. يعني فالطفل الإريتري قد يمر بأكثر من ثقافة في حياته جيله. يعني هذه الفئة طبعا لها أيضا هوية خاصة بها، ولها ممكن احتياجات ينبغي أن تدرس وتكون جزء من اهتماماتنا يعني بشكل عام. ولكن حتى هذه اللحظة طبعا هذا الاهتمام غائب. يعني ممكن في المطالبات ببعض الحقوق
للمقيمين في المملكة العربية السعودية تحديدا وبعض دول الخليج أن يكون للمواليد نوع من الحقوق كالإقامة الدائمة حتى إن لم يعطوا الهوية أو الجنسية، لكن أن تكون لهم امتيازات. يعني في إطار هذا ممكن تناقش هذه القضايا، لكن في قضايانا الإريترية بشكل عام لا تذكر يعني، وهذا نعتذر لهذه الفئة الإريتري أننا لم نهتم بها كما ينبغي، وهي تستحق وهي تعتبر ثروة مهمة جدا لإريتريا الحالية وإريتريا المستقبل بإذن الله. نعم، جزاك الله خير. إن شاء الله أتمنى أن نخصص لها حلقة، لأنه إحنا في ضائعة من الجانبين يعني. طيب إذا حبينا نسألك عن وضع الإريتريين في بلاد المهجر في أنحاء العالم، إذا بدأنا بالبلد الذي تعيش في بريطانيا بشكل عام قبل أن نلج إلى أن نعرف عن وضعهم السياسي. طبعا الهجرة الإريترية في غالبيتها يعني ليست هي هجرة منظمة، بمعنى الإريتري دائما يهاجر من مكان إلى آخر مضطر، يعني قد يخرج من إريتريا مضطر ويستقر به المقام في السودان أو في السعودية بشكل عام أو في اليمن، المناطق القريبة لإريتريا، ويأمل أن يعود إلى إريتريا، لأنه في الحالة النفسية دائما للمهاجر الذي يخرج عن دياره قسرا يعني لا يتقبل الإقامة في الخارج، يعني إنما دائما حتى لو طال به الزمن يعني يتمنى أن يعود إلى دياره ويحلم بهذا الحلم يعني مدى الحياة، يعني قد تمر عليه 40-50 سنة ولكن هو ما زال يحلم. أنا من هذه الفئة طبعا، لهذا يعني حتى عندما يضطر للهجرة الثانية والثالثة تكون بهذه الشكل، يعني بطريقة غير منظمة، يعني السودان أو السعودية تحصل تغيير لسياسات الدولة المضيفة، ومن ثم يضطر يعني أن يهاجر مرة أخرى دون أي مخطط وبرنامج. يعني هذا طبعا بيؤثر على الإقامة وعلى الاستفادة من المجالات والفرص المتاحة في هذه المناطق، وحتى تخطي العقبات والتحديات التي تواجه. لذلك يعني نجد النجاح بشكل عام قد يشوب كثير من الإشكالات والإخفاقات يعني في أوساط الجاليات الإريترية بشكل عام. هذا طبعا يتمثل في الناحية الاقتصادية والناحية العلمية، من يحقق يعني ويشق طريقه في إلى العلا هو القليل يعني لا يتجاوز ممكن 1%، يعني قليل جدا يعني. لهذا حالاتنا تكون في بلاد المهجر دائما في الهامش، يعني مارجنال، ما يكون لنا دور كبير يعني في حتى يعني تطوير وتحسين أوضاعنا الاقتصادية والاجتماعية والثقافية والعلمية. بس أنت ترى أن السبب هو الهجرة القسرية اللي هو يعني ما خطط لها من قبل، هذا السبب اللي جعل فئة كبيرة ما تحسن من وضعها؟ نعم، لأنه هناك في فرق مثلا في الجاليات المهاجرة، عندما نلاحظ مثلا الجالية الهندية أو الصينية أو حتى الكورية، يعني تخرج هذه الجاليات طبعا بمخطط، يعني هو يعرف منذ الانطلاق من بلاده وتوجهه إلى البلاد التي يختارها لتكون له يعني سكنا ووطنا جديدا، يعرف ماذا يفعل وكيف يحقق طموحاته. وبالتالي تلاحظي يعني الإنسان قد حتى لا يجيد لغة البلاد التي هاجر إليها كاللغة الإنجليزية وغيرها، ولكن تجد وضعه الاقتصادي أفضل بكثير، وتجد الأبناء الذين يأتون فيما بعد أيضا يحققون نجاحات كبيرة. هنا ملاحظ واضح يعني. فعندما ندرس مثلا الأسباب كلنا تقريبا يعني قد تتاح أمامنا نفس الفرص يعني، لكن الهجرة القسرية والغير منظمة دائما وغير مخطط لها يعني في الأول دائما يعني تؤثر على تفاعل الجد وتحقيق النجاح يعني. فنحن نتأثر بهذا الشيء بشكل كبير يعني، وبالتالي الموضوع الانتجريشن يعني اللي هو الاندماج يصعب علينا يعني. نعيش مثلا 30 سنة مثلا في لندن كمثال، وتجدين ممكن 90% من المجتمع الإريتري العايش في لندن لا يتقن اللغة الإنجليزية ولا زال يتعامل مع السلطات المحلية بالمترجم بالترجمان. تجد هذا في أماكن كثيرة. فماذا الذي يحصل؟
يعني إنسان قد يأتي يعني هنا وقد لا يكون له أي حتى قسط من التعليم من بلاده، ولكن يستطيع لو اجتهد وعمل خلال 20 سنة 10 سنوات 15 سنة ممكن يحقق يعني من صفر إلى حتى الحصول إلى أعلى مستويات الأكاديمية يعني. لكن لا تجد هذا التوجه يعني، فبالتالي لنا إشكالات كبيرة. الأمر الثاني أيضا الجاليات التي نحاول إقامتها يعني تختلط عليها يعني السياسة بالأولويات الإقامة واحتياجات الناس. هذا الشيء نحن عانينا منه مثلا في بريطانيا لفترات طويلة. أولا التنظيمات السياسية تحاول أن تستحوذ على هذه الجاليات أو مؤسسات الجاليات الاجتماعية الموجودة في بلاد المهجر لصالحها لخدمة تنظيماتها السياسية أو حتى في التحرير أيضا لخدمة النشاط الوطني التحرري، لكن تخفق في نفس الوقت أهمية الاستقرار والاندماج والنجاح في هذه البلاد، وبالتالي لا تحاول مثلا مساعدة الناس في كيف في توجيههم في تحقيق ممكن أكبر قدر من النجاح. مستمعين الكرام، بهذا نصل إلى نهاية الجزء الأول من لقائنا مع الأستاذ عبد الرحمن السيد، ونكمل ما تبقى منه في الحلقة المقبلة بإذن الله تعالى، ودمتم بخير. الحلم الذي تحقق. سبتمبر الأمجاد عودي واذكري جندا مضوا في خالد الأزمان. سبتمبر الأمجاد عودي واذكري جندا مضوا في خالد الأزمان. مشوا ضحى وسروا ليالي حالكات مهدوا الطرقات للحيران. جابوا القفار والجبال قلوبهم تسعى بعزم خالص وتفاني. كم بترت أطرافهم كم قطعت أشلاؤهم فقئت كذا العينان. لحياة أرض دنست بقذارة باتت تؤرق مضجع الفرسان. سنظل نذكركم حماة سادة حلف العدا ليقوض الأركان. فقذفتم حمما تهز كيانه تركت قواه مهدم البنيان. كرن تحيي جهدكم يا عصبتي يا من سمعتم صيحة اللهفان. يا من مسحتم عبرة من صبية عاشوا حياة الفقر والأحزان. 50 عاما والجريح مدحرج يشكو مرارة جرحه البركان. أبي المغوار قبل في الدجى ليعيش خلف السور والقضبان. أما اليتيم الشبل داسوا عرضه سرقوا البشاشة منه بالنيران. أختي الحزينة حطموا أحلامها أخي أحيل إلى القضاء الجاني. أماه صارت للذئاب فريسة ضاعت ملامح وجهها النوراني. سبتمبر هذه دموعي كفكفت لم يبق جرحا غائرا أبكاني. وتحقق الحلم الذي ملأ الدنا أصداؤه بل شاع في الأكوان. فإريتريا الغراء ليست بغلة في قيد كل مبارز وجبان. فإريتريا الغراء ليست بغلة في قيد كل مبارز وجبان. رويت بدماء أعزة رفضوا الونا هيهات أن تبتاع للوهمان. هذه جموع ودعت غربتها لتعانق الأحباب والخلان وتعيش في الوطن الحبيب إريتريا وتعيد دنيا الروح والريحان. سبتمبر عودي فحيي أنفسا صعدت تلاقي جنة الرضوان. من ذا سيذكر عهدهم في عزة إن لم تكوني فانشدي ببياني. طبتم وطاب رقادكم في جنة ملئت نعيما عذبة الألحان. من ذا سيذكر عهدهم في عزة إن لم تكوني فانشدي ببياني. طبتم وطاب رقادكم في جنة
ملئت نعيما عذبة الألحان. شعر عبد الحميد محمد علي زرقوم كرن في الفاتح من سبتمبر من عام 1991. شكرا لكم. أنا ليلى مصوى وعسف وأسمرايا، أنا ليلى مصوى وعسف وأسمرايا، أنا بهوى بلادي، أنا بهوى بلادي وإريتريا لي غاية. خلوني بكسايا أشيل الليل، خلوني بكسايا أشيل الليل براي، نارا في قلبي لهيبا في حشايا، نارا في قلبي لهيبا في حشايا، برايا أشيل الليل هنا إذاعة صوت الوفاق الوطني الإريتري. مستمعين الأفاضل، إلى هنا وتنتهي بث برامج إذاعة الوفاق المعدة والمقدمة لهذا اليوم. باسمي ونيابة عن أسرة المحطة أشكر حسن متابعتكم، على أمل اللقاء بكم يوم السبت القادم إن شاء الله تعالى، ودمتم في رعاية الله وحفظه. هذه إذاعة الوفاق، صوت الجماهير الإريترية.